شلون كان العرس اولي وتقيسوا هسه على اولادنا؟ العرس اولي اضبط من اليوم. شلون؟ من اي ناحية؟ كل شيء، من اي ناحية افضل من اليوم. هو كان في عادات معينة، في عادات تقاليد اولي، الشعب وضعه غير اليوم، واليوم وضع غير الاول. اول يوم تروح تخطب ما في داعي يسالون عنك مثل اليوم. اولي اول يوم تروح تخطب، تروح على بالعروس يقدم لك، يذبح من عنده. ايه. ولا زال عندنا العادات موجودة احنا، بينما اليوم العريس مكلف يجيب له الحلويات ويقدم له من الالف للياء عليه، من الالف للياء، واخر شيء يقول له بدي منك 2000 دولار. اولي احسن من اليوم. شلون اولي؟ شلون كان اول؟ اولي لا، مهر محدود، معروف مهر هالمنطقة 100,000، 100,000 كل العالم تاخذ 100,000، تمشي على كل العشيرة، كل العشيرة. إيه؟ بينما اليوم حسب المادة، حسب المادة يجوزون. إيه، يجوزون حسب المادة. اولي عندنا يلبس قلابيه ومحرم وعقال، بينما اليوم يقص قصة ما ادري شلونها وبنطلون ما ادري. لا، ما العادات اختلفت اختلاف. والعروس نفس الشيء يعني، والعروس كوافيره اولي ما بي. ايوه، اليوم كوافيره ومدري ايش وهالحكي هذا. اولي ما بي عباية وقضاضه بعبايه وقضاضه وهباري، واليوم ما بي، انقرض قرض. حتى اولي العروس يعطيها ابوها حلي ذهب يعني. إيه؟ بينما اليوم ما يعطيها، يعني مثل الرسم اولي. ايه، اولي عنده بده يعطيها من مهرها حلي، اليوم ما بي لا حلي ولا شيء. ايوه، هذه العادات موجودة ولا زال موجودة. هاي جديدة دخلت، جديدة دخلت وموجودة بالمنطقة هي كامل يعني موجودة. إيه؟ عندنا لا، عندنا اليوم المهر ما يقارب 1.5 مليون، وهنا شيء 40 مليون، 50 مليون، صار شيء يفوق قدرة العريس. ما بي منين بده يجيب؟ أولي العادات العربية موجودة، شاعر وزمارة ودبجة. لا، المهر جاي يستعملونه، هذا جاي يشلحون الشباب اللي ما عندهم شيء، وتصير نسبة العنوسة كثير بالمنطقة. ايوه، بأسباب المهر الزائد.